عائلات والحراقة 16 تنتظر كشف مصير أبنائها بعدما راجت أنباء عبر شبكات في مواقع التواصل الاجتماعي عن انقلاب قريبهم نتيجة سوء الأحوال الجوية واحتمال غرقهم قبالة سواحل مدينة عنابة بعد محاولتهم ليلة الأربعاء الماضية العبور نحو الضفة الأخرى من البحر الأبيض المتوسط. عائلات والحراقة بعد أن طرقوا كل الأبواب استنجدوا بخفر السواحل للبحث عن الشباب المفقودين في عرض البحر وإنهاء معاناتهم. احنا عندنا درك 4 ايام خرجت فلوكه فيها 15 رقبه. درك ما بانوش. هذه الفلوكه خرجت نهار الاربعاء على 6 الصباح، ما سمعنا عليهم حتى خبر للان. كل يوم نروحوا للمارين نهار كامل من الصباح لليل واحنا نستناو، ما عطاونا حتى نتيجه. 16 واحد وعدت فلوك اخرى لقيتهم في 16. هزت واحد هزت طفيل، وطفيل عيط لنا من الطليان قال لنا بلي لا ممبان الموتار امبان، وعدى عليهم واحد جارنا بفلوك لقاهم ممبان. هاز ياسر ما يقدرش يهزهم، لقاهم ممبان هز غير منهم واحد وخاف لا يسطيو عنده ولا هرب. المهم يرجعون اولادنا يا حيين يا ميتين. مينار وغر بها مول الفلوك ومول الموتار. نطلبوا من السلطات ونطلبوا من الحكومه ونطلبوا من الصحافه، المهم يوقفوا معنا، المهم يوقفوا معنا يوجدوا لنا اولادنا يا ميتين يا حيين. بين ما لامارين تخرج فركت لنا اولادنا، ما تقولناش خاطر مش قالوا لنا لازم نعيطوا للزائر بها تخرج الكوبتير هذه. قالنا ما نجموش نخرجوها الكوبتير هذه حتى نجيهم الامر متزار. السلطات تحوس على اولادنا ولا نحن راح نهزوا انسان وننزل واحد نشرف لا يكون نروح نحوس